واللي يعمل مقصه يعرف الجرد هيعيد ايه عشان يطلع ده. ربنا يكرم حبيبي ان شاء الله. طب بكره عندك ايه في البلد بتاعي؟ طفتي توفتي. الدنيا قدام الناس. هتروح امتى؟ انت روح الصبح بدري كده الساعة 9. انا عامل تسجيل زي الساعة 9 الصبح 8:30 وامشي. هو ايه يسجل لك في 24 الرياضه دي؟ لا بتهيألي فون سبورت. رخم كان عايزني من حوالي اسبوعين برضه احضر فون سبورت على المنتخب وما رضيتش، فرخم جدا يعني رخم. كان مستخبي وما ظهرش جنبينا ساعه الانتخابات. عمره ما يظهر. نحاول ان ما في ناس كده، ما هو اللي عمل على حازم امام كده. كلمت ميدو النهارده. ما عمل لايف الصبح. قلت له ميدو كويس، انت بيجي لك اوقات بتطلع بتتكلم صح. ممكن تبقى نايم بس مره واحده بتقوم تدوس وده حاجه كويسه وبتاع. قال لي انه كذا حد موعدني والناس كلها قال ان خلاص الامور هتنتهي في سويسرا قالوا الامور هتنتهي. قلت له شد بقى معاك الناس يا ميدو، احنا عايزين نشد الناس، شد حاجه. قال لي حاجه عايز الناس دلوقتي يغلط عني. دلوقتي قلت له خلي واحد زي حازم يشد معاك والكلام ده كله. قال لي حازم عايز النادي يجي دلوقتي البيت. ده ميدو بيقول انا معاك. قال له خلي حازم يشد معاك، قال له عايز النادي يروح لغايه البيت. هو شركه في مطعم مش كده؟ شركه في مطعم لبناني في مدينه نصر. لا واصحابه حريم واصحابه حريم. فين مراتك يا حازم انت ومرات ميدو؟ بيقول لك حريم مع بعض. فتح تليفون. مصر ولا بره؟ لا في الجونة. الجونة؟ ازيك يا جنرال رئيس النادي القادم. قلت له انا مش عايز اقول لك يعني كلمتين دول عندي بالدنيا. ده ممدوح عباس اللي بيقول له. وانا عندي احباط كبير جدا على رغم المجهود اللي بنبذله، بس عندي احباط. بس كلامك ده بيخليني افضل الاحباط ده بيروح مني يعني. لا ما تقلقش احنا شغالين ومش هنسكت ومش هنعمل. وانا قلت انت ومصطفى تيجوا ومعاكوا عبد الله وهاني والخول اللي اسمه علاء مالد. علاء مالد؟ معرفش ما رضيتش فعلا. الموضوع عايز اقول حاجه سيبه ما تقعدش. معرفش هو بيتكلم مع مين يعني. انا قلت له احمد سليمان هو اللي يجي ومعاه مصطفى عبد الخالق وهاني وعبد الله والخول اللي اسمه علاء مالد. معرفش بقى ايه، هل مثلا استكمال لمجلس. قلت له والله في ناس بتتكلم ان الناس اللي هي اخذوا اقساط في جمعيه العموميه لازم تبقى موجوده. لا حقه وانت حق من اي واحد وانت. قلت لهم دخلوا متشكرين وانا الاخبار جالي النهارده الامور كويسه وطلع غير لسه مكلمني. حضرتك دلوقتي ما بكلموش خاصه يعني، قلت اقول له حاجه كويسه. قلت له انا لسه مكلم مع حد مهم في مكتب وزير العدل وطمني قال له على الامور كويسه وان شاء الله. ربنا يخليكم متشكرين. ما حددتش ليه معاك كده؟ وفي الجون واخد اجازه بقى لغايه شم النسيم بقى. قلت له اولا في ناس كلموه كتير، قلت لهم اللي هيبقى الكبير بتاعنا ممدوح عباس.